C'est vrai, CSS équipe كبيره، الناس الكل تلعب، mais فما نهارات فما des joueurs يصنعوا الفارق، فما des joueurs يصنعوا بالحق الفارق. اليوم نجم نقولوا رامي début deuxième mi-temps في الكره اللي خرجها صنع الفارق. والله الحمد لله معناها. حتى الكره بتاع اخر première mi-temps زاد كيف كيف. الحمد لله. CSS نلعب 11 معناها 10 و gardien. الناس الكل تقول هكا، اما فما des situations. الحمد لله، الحمد لله. في ماتشات اخرين نغيب انا تحضر l'attaque. اليوم الحمد لله حاضر انا وحاضر l'attaque، والناس كل معناها دافعنا مليح اليوم من اول دقيقة لاخر دقيقه، و donc شو نقول لك معناها. قل لي بعيد، انت يجي 100 متر، 90 متر، disons 85، كيفاش ريتو but ال rouge وانت في الجول بتاعك؟ محلاه but ال rouge، محلاه كيفاش ريت. شنو باش تفسر اليوم اللي صفاقس à part 15 minutes deuxième mi-temps حكمت في ال terrain كيما تحب؟ عزيمة كبيرة قلت لك من الاولاد، solidarité كبيره، عاونا بعضنا في les moments difficiles، عرفنا كيفاش نخرجوا منهم، و mérite كامل يرجع لل groupe، que ce soit اللي لعبوا، que ce soit اللي دخلوا، وذيك قوة CSS. من بعد توا نجم نقولوا خمسة ستة ماتشات، ال changement de كرول وحمادي تو ما بدل شيء ظهر في CSS، اللعب هو هو. الناس الكل قاعدة تشوف، كان حاسين فما changement قولوا لنا. لاباس. انا مش حاسين. يعيشك.